السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين، حياكم الله. هذا الشاب اللي جاي تشوفونه بالصورة، هذا الشاب من قضاء بيجي منطقة المزرعة، توفى، ولكن قبل لا يتوفى كأنه يعلم بوفاته أو بأجله. هذا الشاب انفقد أمس، ورا ساعات لقوه متوفي غرقا بنهر دجلة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمه برحمته الواسعة ويسكنه فسيح جناته ويلهم أهله وذويه الصبر والسلوان. مثل ما جاي تلاحظون، هاي الرسالة، هاي رسالته قبل لا يموت، يعني جاي يذكر أصدقائه بالصلاة ويذكرهم أن يترحموا عليه إذا توفى، ويقول لهم أحس أجلي قريب. صراحة رسالة مؤلمة جدا، وكأنه يعرف أنه سيموت قريبا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخوان، هذا المقطع الفيديو قد يكون رسالة للكثير من الشباب. الموت يدرككم أينما تكونوا، فالموت لا يعرف صغيرا أو كبيرا. أخوكم علي تاغ السلطاني، سنلتقيكم إن شاء الله بمقطع آخر. إلى اللقاء.